3 2 1 كاتشب. حيا مرحبا نورت. اهلين بنورك. بعطيك اسماء طيور وانواع طيور، شوف اكثر نوع واجود نوع في العالم. خلاص يلا. بغبغاء ولا صقر؟ صقر. صقر ولا عصفور؟ صقر. عصفور اكيد. تقارن عصفور بصقر؟ عصفور. طيب عصفور ولا هذا الشيء اللي هنا نقار الخشب ولا اسمه هذا؟ اوه هذا من اجود انواع الطيور يا اخي. هنا ما في الا هذا. ما في الا واحد وحيد. حتى شايف لحاله. لحاله مقفصينه ما شاء الله. تقدر تخش عنده؟ هذا ما مستحيل. تقدر. مستحيل. ايوه مستحيل. كمل.